السلام عليكم. في البارتي الثانية البارتي الثانية باش نحكيو على الكوفر وعلى الانتيريور نتاع الكهرباء اللي هي شكون؟ فورد فوكس. وي لسه كاميرا هاي غداء دونك عجبنا باهي ذوليا. انا الكولور عجبتني في الشمس عطات زاد شفت واحنا واتينا الطقس محليه اليوم. حاجه اخرى زاده على الكولور اوسكي تبدا فيها ايمايي هاي فيها اللمعه تبدا جديده سي لا توندونس هذه قبل كانت في الفيات 500 والحكايه هذوك كان اكزاكتومون. باهي تورينا المفتاح. هاي مفتاح تاع فورد. بون فورد راهو في المفاتح الامريكان سامبل افيكاس ما يلوجوش على حاجه معناتها اوستونتاتوار كي يحط على الطاوله زعما مش حاجه نتاع تفزعيك مش حاجه نتاع وكل معناتها اللي بيه الفايده موجود. دونك فيروياج دي اوفرتور فيروياج وتنزل عليها مرتين يتحل الكوفر هذايا. يتحل راهو مش يتحل راهو جوست يسهل لك لوفرتور اكزاكتومون ساشون اللي هي سي اون مان ليبر هذايا معناتها تقربها تتحل وتبعد تعدي صبعك على البونيه تسكر. داكور باهي كوتي فينيسيون خلينا نشوفوا توا شعطات الفينيسيون دو بواني. دو بواني سي امبورتون. دو بواني بون سي ان ديتاي مي سي امبورتون. علاش ساعات تلقى روحك على اليمين تحب تسكر ما تلقاش بواني فما كراب يتقش ويعمل لك وحده بركه. اما سينون كله مغلف كل شيء مغلف كله مغلف بيان سور كل شيء مغلف كل شيء بيان فيني منظم تحس ثم الديتاي هنا كل شيء حتى هون البارتي هذايا كل شيء معمول بالكدا سي تري سيريو. هنا الكوفر في الكاتيجوري الكوفر سي با 100 بوان فور. شفت سي با 100 بوان فور. وفي بالك يعاودوا فيها كل معناها كل جينيراسيون سي توجور نفس الحكايه معناها اون ديري كانوا ماهوش ان شوا بارمي كيما نقولوا احنا لي بوان فور نتاعها عاملين معناتها دوتر ارغيومون بوغ اتيري لور سيبل. ماهوش الكوفر بالنسبه للكوفر اللي حجمه اكبر ينجم ياخذ 4 بورت واحد واللي اوروبيان خاطر ما يحبوش الكات بورت ينجم ياخذوا البريك كاريمون خاطر هما يلوفروا عندهم فازه من قبل هذيا تاريخيا. قبل كنت نقرا في المجلات يحطوا السوم نتاع 3 كراب كيف لي فيرسيون معناها انت ماهيش مشكلتي كبيره ولا فرد سوم البريك ولا حاجه تساعدك فوالا في نفس الفينيسيون في نفس الموتوريزاسيون تلقى فرد سوم ما نغليش عليك. فهمت معناها شنو تحب معناها هنا نشوفوا اللي هو زاد مخدوم بالكدا ونيفو هنا معناها باش ما تجرحش باش تحط فليجه خاطر احنا جينيرالمون نعديو الفليجه دازين فهمت جينيرالمون يتحك البلاستيك اما هنا بالحق سي بيان في. اما اوز كوتي ريفيتمون لي ريفيتمون معمول بالكدا وين زاد فما اون سيغتان بروفوندور شبر براتيكمون بالعاني باش تربحوا الاسباس هذا اكزاكتومون. بعد هنا ايزون في لو شوا انه ثم روغاليت سي روغاليت اصغر من الاخرين وما فيهاش جونت الومنيوم فوالا. هوني نشوفوا ليشابمون على اليمين وي دونك نشوفوا زاد لا كاليتي نتاع الخدمه ونشوفوا اللي هذه كيفاش مخدومه هذه وخشينا بالكدا اون ديغي حاجه خشينا في وسط اون ديغي شفت والله كاين لوحه ما فهمتش. لا فيها هي واحد دو ام دي اف فوالا. ونشوفوا معناها الكل كي تسكر الكل ملي معناها هنا والضوء ليكليراج فوالا ليكليراج على اليمين فوالا هنا وعند ديكروشي هنا على اليمين وعلى اليسار. انا مانيش فاهم ليكليراج علاش لتوا يعملوا لنا واحد برك يا اخي معناتها كهرباء كامله وحلوا في انبوبه خاطر ساعات راهو تبدا على اليمين تلوج حاجه على اليسار غاديك راهو ما تشوفهاش سورتو جو بار في كهرباء اكبر شويه بتاتر الكوفر نتاعهم ويعمل لك انبوبه واحده تو فريمون ليميت. هنا بالطبيعه عندنا لا بوسيبيليتي دافوار لانتير فوالا. ونشوفوا هنا هو تو في حاجات كيما هكايا الاحسن انك تنحي كي تحب تعلي باش تخسر اون فيت حتى في ايوا اوكي سي بون حتى هيك سي بون فوالا تنحيها وتنجم معناها باش تربح هذايا باش تربح الاسباس اللي من هون يحطك للسقف تولي معناها اليوتيليتير. هنا نشوفوا اللي ما تماش ندوبل بلونشي لا سي با ندوبل بلونشي فوالا. هي هذه اون فيت كي حاطك شباغ تعملها هكا ترميها قدام غاديك هيك بغات هيك هذيك تو نوليو قداش عندنا
هنا نصور 1200. فما ال1000 موجودين. 1000 موجودين اللي يحب معناها 1000 ايترا معناها. سينو اذا كان تبدا عندك جوست شويه عبيد وكل شيء تولي تنجم تعمل هكا معناها جوست يطلعوا زوز. تبدا حاجه طويله سورتو. حاجه ماهيش با فورسيمون ثقيله ولا كبيره اما ماشيه بالطول. تنجم تعمل هكا في الكعب الكل دايوغ اللي عندهم بونكيت رابطه. معناها تسلكها بالحكايه هذيك هكا هو معناها هذاك الحل بتاعك اذا كنت تحب تكبر شويه الكفر تربح شويه. معناها سي لاستيوس معناها هما هكاك سينو خاطر احنا في تونس المشكل اللي ما عندناش كولتور تاع البريك ما تنساش. برا نمشيو نطلعوا ونشوفوا شنو الاجواء لداخل برا. هاي دونك نطلعوا اطلع خلينا نشوفوا دوز ادولت كي يطلعوا شنو هو الاجواء. فوالا كيفاش تحس في روحك انت؟ والله تعرف هنا الحاجه بين تو قلت الكرسي وكل نجم تقعد. احنا ديجا طولنا في المتر و80 هكا ولا المتر و80 سقف يظهر لي قد متر و85 ينجم يمس انا مون افي. اكزاكتومون تفوت 85 سيء فوت 85 تالي تنجم تمس. اما عندك انا افونتاج هنا عندي ليكليراج. l'éclairage je pense LED هذايا. ترى والله هاكا شعلت سي بون ليد. سي دي ليد هوني في السقف. انا ديما في لي كومباكت هكا افوكاسيون ان بو سبورتيف. عندنا ان افونتاج سامحني. تفضل. عندنا لاكودوار. نجم يبدا عندك لاكودوار تنجم تقعد. افيك بورت غوبلي. كيف بوش اومونيير للزوز. بالنسبه للساقين جو بونس ظاهره كبرت الفوكس ظاهره ليسباس خاطر فما دي موديل يخرجوا جدد يقول لك الفي 7 سنتيمتر دو بلوس تطلع من تالي تلقى ما تبدلتش كان مش زاد ضيقت. صحيح هذه كبرت بور معناتها فير بينيفيسي لي باساجي اريير من الواحد. اما الوسطانيه نتاع سوليت صغير الاسباس الوسطاني تاع داير موش كروزي حتى في الكونفور ما سا سرا با تري كونفورتابل الوسطاني. اما او نيفو كونتر بورت شيعطينا الكونتر بورت. كونتر بورت الوغ هوني عندنا البارتي هذيا فيها ريفيتمون كاين قماش من داخل بيان سور فيتر الكتريك. هوني عاملين فاسون زعما البانو كوير مي اون فيت لي راهو سي 100% كوير 100% بلاستيك. جوست ان ايفي وبرا معناتها. باغ كونت من قدام بعد نشوفوه سي اوتر شوز. عندك بافلوات كلتاني سي بيان اكسبلوتي تحسو يتسكر بالكدا وكل المانتيان نتاعو كاليتي بيرسو كي تمسو باهي. لا كاليتي باهي. انا جوست تعرفني ديما نحب الكوندكتور والباساجي واللي باساجي اريير ديما نحب ماذا بيه فرد باب. صحيت هذايا نتاع التالي تعطيني اقل ما فماش علاش. لازم نكونوا كيف اللي عملتوا تريتمون قدامي لازم تكملوا التالي. صحيت اصرف علينا شوي. سورتو احنا في كاتيجوري اللي هي كومباكت معناها نجموا يبداو 4 اصحاب كاسبين معناها نمشيو بها اصحاب مع بعضهم وكل معناها مش سبيسيالمون ادولت انفون. عندنا بتي برونشمون هوني 12 فولت. انا راه ما عادش نحبهم 12 فولت. يلزم نتعداو الحاجات اخرى. يزي 2021 يزينا من 12 فولت. او موان يو اس بي ولا تيب سي. تيب سي سا سرا انكور ميور. باهي برا نمشيو الى الامام. برا ورينا انت الكونتر بورت مشي هذيك خلينا نشوفوا شنو هو يعطي. ايواش باب القدامي احكي لنا كيف ديتاي. باب القدامي سا نغا نافوار مع الباب التالي بوان دو كاليتاتيف. دونك عندنا هذا اللي في الومنيوم سي ان ايفي الومنيوم بيان سور خاطر توا لا يعملوا الومنيوم لا يعملوا لا بوا كلها ماشيين في لي زيفي les qualités perçues, كل شيء perçu معناتها. On retrouve pratiquement le même design تاع الباب التالي. par contre هوني تعدينا للليفل هوني حاجه كاليتاتيف اكثر façon simili cuir. On dirait c'est ça. On dirait كأنه بلاستيك موسي كأنه هوني هكا سور بيكور معموله. alors que التالي شفنا c'est pas vrai معناتها c'est juste creusé في وسط البلاستيك. كيف هوني c'est moussé. On trouve le même revêtement que le bébé Teleni, c'est le seul point en commun, les femmes à point de vue qualité. On retrouve des haut-parleurs qui kiffent le bébé. On y a des femmes à beaucoup de badge, de sono,
اصلا اقوى ماركه اخرى. سوي دو بورت عندنا هوني معناتها ستري بليزون كي تحل الباب تلقى معناتها سوي دو بورت اون الومنيوم هكا كرومي. هوني كان نحيو الوحده نشوفوه يلمع يعطي فيه اكثر مش كيما مسكر هكا. سينون الكرسي اللي ريغلابل الموتور ثم لي ريغلاج. الوغ الكرسي باساجي فيه كان ريغلاج تاع الظهر ويقدم يوخر هكا ما فيش اونوتور. بون فما عباد اللي يتروف كو لو باساجي لازم عنده ريغلاج اونوتور. كل كليون كيفاش بو با معناتها جينيراليزي. بالنسبه لي انا سي امبورطون. اكزاكتومون. خليني نحكي انا من الشيره هذيا على الباب من الشيره هذه. دونك كما قال صبري على الديتاي هوني. هنا نراو اللي ثم بلوس دو كوموند. هنا عندي فيروياج تاع البيبان. بعد هنا عندنا لي فيتر الكتريك الاربعه امبولسيون. هنا نشوفوا ثم بتيت توش كروم au niveau نتاع الوحدات هنا توشي. اي سي اغريابل حكيت كيما هكايا سي دي ديتاي مي سي اغريابل سورتو سوفت تاتش وكل بالحق معناها. شوفوا هنا كيفاش هنا دو بوزيسيون الفوق دو بوزيسيون اللوطا. هنا فيروياج على الولاد الصغار. هنا en fait ils sont rabattables donc elles fonctionnent. وهوني باش تفونكسيون اليمين واليسار في الريغلاج. وفي البوانيي في الليل عندك اكليراج دامبيونس في وسط البوانيي بيدا. وي خاطر ماري هنا في وسط البوانيي بيدا عندك اكليراج دامبيونس في البلو. فوالا تنوريكم التصوير عليها. سينون هنا عندي كاتاديوبتر باش كي تحل الباب في الليل يراو. هذا سيكوريتي بلوتو. او نيفو ايزولاسيون اللوطا والفوق هنا كيفاش هنا دوبل باش كي تعدى في الاوتوغوت ولا حاجه تبدا تجري ما تعملش برشا حس. دونك حاجه اخرى هنا لو سياج الي ريغلابل اون اوتور. وعندي هنا شوفوا الريغلاج هنا لومبير هاكا كي دايرينا. عندك لوتور وعندك لومبير هذوما يتنفخوا ويتفشوا هذوما بالمانيوال مش الكتريك. قولك في الكاليتي نتاع انا جو بريفير قماش مزيان كو كوير ماهوش معمول بالكدا. دو بون كاليتي. يعجبني قماش كي يبدا مخدوم بالكدا اكثر من كوير كي يبدا اونتر غيومين بلف. احنا هنا غوماركي حاجه انه في الكابوت ما ثماش الكروشي هذاك نتاع الصباع. عندنا هنا نازلتين تعملهم باش النازله الاولى يتحل النازله الثانيه يزيد يطلع يزيد يطلع دو فاسون بعد ما تقعدش تلوج انت فين الكلسان هذاك باش تطلع الكابو. طلعوا من اي كوتي تحب انت. بعد هنا لونتي برويار هنا لي ريغلاج كل هنا لومينوزيتي نتاع التابلو دو بور. بعد عندنا لو فولون حلو برشا تاع فورد. الفولون حلو برشا وخشين. جيم بيان الفولون يبدا خشين هكا يعجبني. افيك توت لي معناتها ملتي فونكسيون كلهم اللي توش يخدموا. فماش نرجع لك خلينا نكملوا الطريف. هنا عندنا اكودوار ريغلابل يقدم ويوخر يتحل بيان سور. فيه هوني بروتيكسيون فيه يو اس بي وغارق كبير معناتها يهز بالكدا. وني بوان دو رونجمون جو تروف كرا فيها معناتها معموله بالكدا في حكايه لي رون معناتها. سورتو اللي عاملين هذا الباك صغرون والله ذكيه فازا على ذكيه وظهري تغسل المعمول تنظف تنجم تنحيه كومبليتمون تنجم تحطه هوني. فوالا بعد سينون كيف هوني عاملين رونجمون اخر وينضاف تنحى وتنضاف. هنا سينون بالنسبه للبورت غوبلي عاملينه ريغلابل ستادير تنجم تحط سويفون انت شنو الكبر نتاع الجوبلي نتاعك ولا الكاس. ما فماش كاس ما يجيش معناتها الكيسين الكل يجيو فيها. هوني عندك الريغلاج نجم زوز ان فيت تخبيهم على اليمين وعلى اليسار وتنحي السيد هذايا كومبليتمون خاطر هو اون غوم وتردو هو رونجمون اخر زاد. اوكي الكوليس هكا خلي لك معناتها فما ليبرتي نتاع ماكش مربوط. هو جد سي تري امبورطون بالنسبه للكوندكتور. ايوا في الكراهب بالكل كلنا عندنا تليفونات والناس سمارت فون ماشيين ويكبروا معناتها من 6 بوس وانت طالع. الاكثريه ما تلقاش فين تحط تليفونك. عندنا المشكله هذه. هوني حط لك بلاصه هيك سباسيوس نجم تحط هكا بالطول وي ولا بالعرض. وي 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 وتليفوني كبيره بريسك 7 بوس. داكور باهي خليني انا جو بلاص بعد هيك غادي
وخلينا نحكيو على لي ديتاي نسكروا كل البيبان باش نقعدوا في الامبيونس باش نسمعوا حتى حس وسمعنا زاد تسكيرة الباب مهم تسكيرة الباب اللي امبورطونت هاكا ولا صحيح فوالا يا سيدي خلينا نمشيو في لي ديتاي مالك كي احنا ماشيين في لي ديتاي بطبيعه شوف عندنا حاجه جوستومون نجم نقول لك انا اكثر حاجه كيما فرابي ايوه غلطوني قال الراجل اللي نسخابوا نيميريك انا شفتها نسخابوا نيميريك ان بو على ليكسوس في لي زاني 2000 اول ما دخلت في التيب نتاع الكونتور هذايا اللي كي تطلع في بالك الكونتور نتاعك نيميريك اون فيت لي بيري سون فيكس هذوك ديما موجودين ومن بعد الانسترومونتاسيون تشعل فوالا دوكو يعطيك لي في نتاع ان كوكبيت وهو ماهوش معناتها ان فري كوكبيت دون سو سونس باغ كونتخ ليكرون كبير اللي في الوسط يوريك معناتها هاكا كاربيورون كونسوماسيون موين انستونتاني هذوك الكل نجم تبدل هكا تشوف الفيتيس نتاعك وين تشوف الراديو شتر نيميريك وعندك الفوق ريتها فافوري هذيك تنجم تحط حاجه فافوري هذيك تختارها انت با فورسيمون معناتها من الحاجات اللي حطوهم هم هوني فافوري حاطين لا فيتيس دو لا فواتور داكور هوني لي ريغلاج بون ساشون لي فورد و بليزيور اوتر مارك ماشيين وينقصوا من لي ريغلاج في الكونتور ولاو لي ريغلاج الكل هوني صحيت نيفو كارب صحيت سي بلوز انتويتيف بلوز سامبل باش تعمل الريغلاج تاعك في الاكرون كو بتعملو في انا باش نعمل حاجه توا انا باش نشوفوا باش نسكت وباش نحطوا نشوفوا زوز حاجات تو سكي سيكوريتي وعندنا حاجه اخرى l'affichage tête haute. L'affichage tête haute. Il n'est pas très démocratisé في تونس. ما فماش منه برشا. سورتو كومباكت. صحيت. ماناش قاعدين نشوفوا نيفو كومباكت لانه عندنا حاجه من نوع. انا جو تروف affichage tête haute لازم كربه فيها جي بي اس باش ياخذ فريمون السونس نتاعو. صحيح. انا خاطر كان باش تعمل affichage tête haute ومن بعد باش نقعد نغزل الجي بي اس في الاكرون هذايا. شيء ما عملنا. اكزاكتومون. دونك هذه فيها جي بي اس. هذه حاجه باهيه. une petite parenthèse. On est là. هاك. هنا l'écran il est بالحق و tactile, réactif. On est sur le Sync 3 معناها. Sync 3 شو معناتها Sync 3 bon هو Sync 1 بدا بالريكونيسونس فوكال مي هذيا بلو ديفلوبي تفهمك اكثر فما بلوس دانتيليجونس ارتيفيسيال كيما نقولوا احنا اللي ولا تري رياكتيف بارابور للجينيراسيون اللي قبل صحيح معناها كي نجي باش نبربش هكايا نشوف وكل سي رابيد كانك عندك تابليت لاصقه محطوطه هون سي اوسي سامبل كو سا مشينا فيغ السونس هذاك صحيح اكزاكتومون اما سينون il est au complet معناها il est au complet sans horloge bluetooth في بارتاج دو واي فاي زاد يولي هو ان بوان داكسي شوف هنا انت زاد عملت لنا حاجه عاد وريها لنا اندرويد اوتو هنا عندك لي ريغلاج تاع الكهرباء فما اندرويد اوتو فما حاجه سبيسيفيك ا فورت اللي هي peut-être plus développé que l'Android Auto اللي هو سي لو فورد باس اسمه فورد باس وي هي فيان دو سافيشي فورد باس هذايا باغ اكزومبل نعطيو اكزومبل تاع شريك خذيت 20 فورد فوكس ولا باش تركب لهم الجي بي اس هذاك اللي ساعات ينجم حتى تريح لك الجارانتي تاع الكهرباء عندك هذا الجي بي اس نتاع فورد يعطيك لي تراجي لوتونومي الفيتيس موين يعطيك ليستوريك تاع الكراب اي لي شاسي الكل حتى لونتروتيان كل شيء تو لو سويفي نتاع الكهرباء تنجم تعملوا منه دونك هذه هي لابليكاسيون دونك وسعنا بالنا نجم حتى تحط له هوني باغ اكزومبل ديستيناسيون تحط له فين تحب تمشي وانت في دارك باغ اكزومبل تحط لا ديستيناسيون بعد هو يبعثها يبعثها للكهرباء الانترفاس معناها فات لا صحيح tu je la partage au lieu de Waze ou la map tu mets Ford Pass كريتها directement voilà et tu la lances d'accord هذا يخليك باش تقول لي سي كوا لا فالور اجوتي مادام عندي انا جي بي اس هوني عندك الهيستوريك يولي السمارت فون تاعك يجو لو رول دو ديسك دور تاع معلوماتك الكل تاع معلومات الكهرباء الكل اللي صار فيها الكل والله شفت ان فيت هذه بدات اول مره نذكر بال سمينا اسمه السيستم تاعهم ماي فورد واش اسمه تاع شنو تاع كان المفتاح اللي تاع ولاد الصغار هاي ماي كي تعمل ريغلاج تاع البروغراماسيون تاع المفتاح فوالا وهذا الفولون اللي ريغلابل اون اوتور اي اون بروفوندور خلينا نكملوا نمشيو فيغ لي ديتاي الاخرين نشوفوا هنا اللي هما خلاو لا كليماتيزاسيون فيزيك
هوني انا à mon avis il y a trop de boutons. هذا راهو ليغ فولفو. اي اما لا il y a trop de boutons ما يعرفوا كيفاش يعملوهم صغار باش ما يظهرلكش il y a trop de boutons. خاطر تصورهم هذوما كان جاو فوا 2 الكبر نتاعو. صحيح. فهمت راهو يولي معناتها اوريبل افوار. هو هنا اللي بيزون معناها نشوف خليو لي بوطون نتاع لي زاني 90 الكل خليوهم معناتها مروحه كليم ماكس اوتو وحدها والعبد كيفاش مصور قلت انا فولفو قبيله سمون نو ابل فولفو كيفاش معناها هنا في الزون اللي انت باش تعمل عليها اكزاكتومون تمبيراتور هوني فما بيزون كل واحد وحده الكليماتيزور اونتر بارونتيز نجموا راهو نعملوا نجموا نبربشوهم من ليكرون ما فماش كان من هوني كلهم تاو ماشيين في لو دوبل يوتيليزاسيون. هنا خليو لي دو بوطون خليو بوطون فيزيك. انا هوني جوري بريفيري نحيو الفلس هذا يخليو كان 2 بوطون يزينا من الفلس. اما شوف هنا كي جاو عملوا لي في ميتاليك اي اون ديري كاينك في الكالندر. صحيح فما في ميتاليك نتاع حاجه اون ديري اكستيريور ديزاين كبروه هنا اون ديري كانوا يعملوا في كالندر في وسط الكهرباء. اي صحيح فهمتك الاسبري هذاك سي فري. اما كمان رغم اللي ثم لي بوطون كل ما يبيغي ماهوش مشارجي برشا. تابلو البوك كيفاش دور لك انت الديزاين نتاعو بصفه عامه والكاليتي؟ انا ذولي فورد. سي فورد تحسوا فورد. سي فورد ما تحس حاجه معموله بور 20 سنه ولا حتى اكثر. هنا شو حتى هنا حتى بعد يولي دور هنا. دور هنا. باغ كونت حاجه امبورطونت بور لي لون تراجي نجم تتكا. هذه فريمون مهمه برشا. خساره ماهيش جينيراليزي خساره. خاطر في ثنيه طويله ساعات في النيفو نتاع الركب هوني تجيك وجاعه. وجاعه نتاع شنو؟ نتاع الفروتمون افيك البارتي دور اللي في الوسط. خاطر قراك متكي رغم انفك. خاطر ديما نعطيو امبورطونس لليد نعملوها حاجه سوفت ماشي تكا. ومن بعد ننساو الساق. الساق اللي امبورطون تتكا. وي هوني عاملينها بيان رومبوري هوني. بالطبيعه فريمون اوتوماتيك. تاع دي فريمون اوتوماتيك. هنا لونتي ريكول هنا لوتو هولد. هوني عندنا 3 مود دو كوندويت ايكونوميك سبور اي نورمال. وهنا اليو اس بي اللي عندهم هما اسمه تي سي اس تراكشن كنترول بيان سور. هنا اذا كنت تحب سينو المشيره الاخرى عندنا هذا لو رادار افون تو بو لو ديزاكتيفي. وعندك هذاك نتاع الافيشاج نتاع شو اسمه الافيشاج تاع اكزاكتومون. هذاك بور لاكتيفي اذا كنت تحب تستعمله تنزع البوطون هذاك اوتوماتيكمون يتحل. كاو سينو نطلعوا الفوق نشوفوا كلكو ديتاي. سي بيان يتعداو للليد. وي ديجا التالي هما ليد. تالي ليد قدام ليد. لي بوطون جدد ما نعرفهمش انا في فورد لي بوطون هذوما سي ريفولو. هذا نتاع الريدو وهذا نتاع التوا. اكزاكتومون. يتحل تو اوفرون. نجم اللي خدمت انا. الريدو. فوالا. اون سول امبولسيون وتوا كيف. فوالا. تو في طقس كيما كان الحق. طقس كيما هكا سي اغريابل. سي اغريابل. في سخانه كبيره لا. بورت لونيت. كيف مغلف كيما البيبان شفناهم قبيليك باش ما تجرحش المريت. اكليراج دو كورتوازي دوبل اكليراج باهي حلو الزوز. وتحسوا زاد دو تري بون كاليتي. صحيح بالعاني ريتو كيفاش تميزي باش ما يجهرش. خاطر ساعات يحطوا لك انبوبه قويه تجي باش تشوف انت تولي مجهور اكثر من كل شيء. سافوس توا مثلا امراه كي تبدا في المكياج كانت تعملها برشا كليراج ماهوش باهي. سافوس المكياج ما عادش تفهم روحها فاش حتى برشا مكياج مش باهي. جورني اوتوماتيك. وكيما قلت هنا توت لا بانوبلي نتاع لا سيكوريتي خاطر فيها الفريناج اوتوماتيك. فيها الفريناج اوتوماتيك اكزاكتومون. تو نحكيو عليهم اون ديتاي هذوما في الكياس. عملوا شويه جو كيما قلت انت قبيله على لوميير دامبيونس. عمل لوميير دامبيونس هوني غادي هوني في الوسط. يو اس بي غادي 12 فولت. يو اس بي هوني. Point de vue technologie, ça va. On est à jour. On n'est pas. ما فوتناش معناتها ce qui se passe chez les autres, mais on est à jour. Airbag latéraux, rideaux. هاكا هنا توت لا بانوبلي. اما الحاجه تو عملوا الداير كله اكحل. والفوق بوغ يغيي لامبيونس هذه فور ديما عندها. اي عملوها كيفاش كريم. كريم فاتح. فوالا. باين نمشيو نعملوا ليسي سور روت. ا توت سويت. باي باي.